مرحبا بكم. دونك اترافير الفيديو هذايا باش نحكيو على لي زيتاب نتاع البري انسكريبسيون في لي ماستر نتاع الافسيك تونس. دونك نبداو بالكومونيكي دانسكريبسيون اللي تلقاو فيه لي ديتاي بارابور لي ماستر ديسپونيبل، لي كريتير دو سيليكسيون و لي سكور و الكالكول نتاع السكور و الكاباسيتي و لي ديلي ا ريسبكتي. دونك بالنسبه لي ماستر ديسپونيبل، دونك فما ماستر دو ريشيرش و ماستر بروفيسيونيل. تلقاو مع كل ماستر دونك لي ميتريز والا ليسونس اكزيجي، معناتها في كل ماستر فما دي ميتريز والا دي ليسونس معينين ينجموا البوستول في الماستر هذيك. دونك جوست يلزمكم تثبتوا مليح اسكو الليسونس نتاعكم والا الميتريز نتاعكم نجموا تصبوا بها في الماستر اللي تحبوا عليها والا لا. دونك وتلقاو في الليان معناتها في الفيديو دونك تابلو بالنسبه للي عندهم دونك ليسونس من الفاكولتي نتاعنا. دونك تلقاو تابلو يسهل عليكم الشوا، دونك تعرفوا بالليسونس نتاعكم شنو هي لي ماستر اللي تنجموا تصبوا فيهم. بي دونك من بعد نتعداو لي ريمارك اللي في الكومونيكي. دونك الديلي من 14 ل 30 جوان، دونك يلزمكم ما تفوتوش 30 جوان. دونك كل كانديدا عنده الحق يصب في ماكسيموم دو ماستر، دونك تنجم تصب في ماستر بركة والا او ماكسيموم دو، ما تنجمش اكثر من دو. دونك وريمارك الثالثة، دونك لي زيتيديون اللي ديجا قاعدين توا يقراو في الماستر دونك ما نجموش معناتها يصبوا في السيت نتاع البري انسكريبسيون الا ما معناتها يكملوا ياخذوا الدبلوم تاعهم الماستر. وفما كام تاع لي زيتيديون اللي جبد انسكريبسيون من ماستر ويحب يعاود يقيد فيها دونك ما ينجمش بويسكو جبد الانسكريبسيون. بي الكريتير دو سيليكسيون هو السكور. دونك الميثود تاع الكالكول نتاع السكور بالنسبه اللي عندهم ليسونس سهله برشا. دونك اللي هي السوم نتاع 3 موين اللي ناجحين فيهم. دونك تشوفوا لي 3 زاني اللي نتوما ناجحين فيهم، تجمعوا لي 3 موين تقسموهم على 3، دونك هذاك يتسمى البارتي نتاع الموين اريتميتيك. بعد تزيدوا لي بونوس. دونك لي بونوس فما دو تيب نتاع بونوس. البونوس الاولاني اللي تنجموا تزيدوه اللي هو البونوس على نون ريدوبلومون، دونك اذا كان معناتها ما دوبلت حتى عندك 1 بوان بونوس. سينون فما دي بونوس على لي سيسيون برينسيبال، على كل سيسيون برينسيبال دونك فما 0.5 بوان. دونك اذا نجح في عام عندك نجح فيه على سيسيون برينسيبال دونك كل عام تزيدوا عليه 0.5 بوان. بي فما دي زيتيديون يقول لك السكور هذايا معناتها شنو هي ليوتيليتي نتاعو. بي دونك في كل ماستر كما قلنا فما دي ليسونس ينجموا والا دي ميتريز ينجموا يصبوا في الماستر هذيك. لي كريتير دو سيليكسيون هو السكور. دونك انت قد ما يكون السكور نتاعك اكثر قد ما الشانس نتاعك انك باش تتقبل في الماستر اللي اخترته تكون اكثر، كيما سيستيم دورينتاسيون تاع الباك. دونك السكور نتاعك كيما نقولوا هو مؤشر يخليك تعرف روحك معناتها سكورك قوي ولا تنجم تتقبل بيه في الماستر اللي حبيتها ولا. وديجا تلقاو معناتها في الليان لي سكور نتاع العوامل اللي فيتو. بون ساعات تتبدل هي الميثود تاع الكالكول نتاع السكور، اما معناتها تنجم حسب التقريب تشوف كيما كتاب نتاع لورينتاسيون نتاع الباك تلقاو السكور نتاع العوامل اللي فيتو. دونك جوست هذاك كريتير يعاونك انت في الشوا باش تعرف اسكو تنجم تخلط ولا. بي دونك نرجعوا للكومونيكي دانسكريبسيون. دونك تلقاو اخر حاجه فيه اللي هي التابلو نتاع لي دات. بي دونك الدات هذيك الديبو في السيت دونك من 14 ل 30 جوان. بعد لي زيتيديون اللي سكورهم معناتها مكنهم انهم باش يتقبلوا في البري سيليكسيون باش تهبط الليست نتاعهم لو 7 جويي. دونك لي زيتيديون اللي لقاو رواحهم تقبلوا في الماستر اللي اختاروها يهزوا الدوسي نتاعهم. دونك تلقاو مع لي ليست شنو هي الكومبوزيسيون تاع الدوسي يتهز من 9 ل 13 جويي دونك في البيرو سكولاريتي ماستر. بي دونك من بعد باش تصير فيريفيكاسيون بارابور لي زانفورماسيون اللي نتوما حطيتوهم في السيت لي موين و تيب نتاع ليسونس وشوا اللي حطيتوهم والاوراق نتاعكم اللي باش تجيبوهم. دونك لي ريلفيت نوت ما يلزمكش تكون حطيت موين في السيت بالزايد باش ما تصيرلكش اليميناسيون، حاطط سبيسياليتي نتاعك بالصحيح. دونك اذا كان لي زانفورماسيون اللي حطيتهم في السيت كيما الاوراق اللي انت جبتهم وقتها معناتها تصير لادميسيون ويتحلك سيت انسكريبسيون بوان تي ان وتولي ديفينيتيفمون معناتها تقبل في الماستر وباش تقرا على روحك. بي تو نتعداو لي ليتاب نتاع السيت كورسوس بوان تي ان. دونك اول ايتاب في السيت يلزمكم تعملوا
انسكريبسيون عليه. دونك تلقاو اللين في الفيديو باش تلقاو فورمولير هذايا. دونك ليتاب الاولى انسكريبسيون، تعمروا لي كاز الكل بالصحيح، تردوا بالكم نمرو بطاقة تعريف ما تحطوهوش بالغلط، وبالنسبه لنيميرو دو باسبور هو لي زيتيديون اترونجي. دونك تثبتوا مليح في لي كاز الكل اللي تعمروهم. بالنسبه للمود باس تختاروا نتوما كيما تحبوا، ورد بالكم تنسيو المود باس اللي اخترتوه. والادريس ميل معناتها نتاعكم اللي تستعملوها ثبتوا مش ناسين المود باس نتاعها، خاطر باش يجيكم عليها ميل. دونك كيما هكا تاكتيفيو بيه الكونت نتاعكم. دونك تثبتوا لي كاز الكل معمرينهم بالصحيح، الادريس ميل عندك عليها اكسي متابعها بالصحيح، وقتها باش يجيك قلنا ميل كيما هكا. يلزمك تاكتيفي بالوقت الكونت نتاعك، تنزل على اكتيفي كونت باش تنجم تكمل بقية لي زيتاب. اذا كان ما يجيكش الميل ثبت اسكو موجود في السبام ولا كوري انديزيرابل. سينو اذا كان ما لقيتوش اعرف روحك راك تابيت الادريس نتاعك بالغلط في الفورمولير. دونك لازمك بعد 12 ساعة تعاود الانسكريبسيون. ديجا باش تلقاوها في السيت. دونك مكتوبة في الباج نتاع الكونيكسيون، تلقاوها من اللوطة. اذا كان ولا تنزل لنا سو كونيكتي تلقاها من اللوطة معناتها مكتوبة. اذا كان ما جيكش الميل داكتيفاسيون دونك تنجم تعاود بعد 12 ساعة الكرياسيون نتاع الكونت. واذا كان حطيت النون تيليزاتور المود باس ما تعدلكش اعرف راك معناتها المود باس حاطه بالغلط والا النمرو بطاقة تعريف بالغلط. دونك انت تنجم باش ما تصيرلكش حتى مشكلة في الاكسي من الميل كوبي كولي معناتها النمرو بطاقة تعريف والمود باس وتكسيدي في السيت. دونك احنا ديجا باش نجربوا ليتاب نتاع الاكسي في السيت. دونك تحط نمرو بطاقة التعريف نتاعك والمود باس. دونك فوالا بعد تنزل على كونيكسيون. بي دونك اذا كان تحلك الكونت دونك امورك واضحه، كان ما تحلكش الكونت دونك ثبت من المود باس نتاعك. دونك باش تلقى لنا مي دوموند. دونك بعد ما تعمل لي زيتاب الكل دونك تلقى لي دوموند اللي قلنا ماكس 2 مسجلين في الاسباس منا. بي دونك نتوما اول حاجه يلزمكم تعمروا الكورسوس. دونك باش تكليك على مون كورسوس باش تعمر لي زانفورماسيون بارابور للبكالوريا. دونك باش تحط العام اللي خديت فيه البكالوريا. دونك انا باش نحط لي زانفورماسيون او هازار، انتوما بالطبيعه باش تحطوا لي زانفورماسيون نتاعكم انتوما. ماذا بيكم في الوقت اللي باش تعمروا فيه دونك تجبد لي ديبلوم والريلفي نوت نتاعك، و معناتها تغزر تثبت مليح في لي دوني باش ما تعملش غلطه في السيزي. دونك ماذا بيك تثبت مليح. دونك باش نبدا نعمر لي دوني وهزار. بي دونك وصلنا للكاز نتاع الدبلوم. دونك باش تحطوا الدبلوم نتاعكم كو سوسوا ليسونس ابليكي والا فوندامونتال والا ماتريز. دونك انا باش نختار ليسونس ابليكي. باش تحطوا ليتابليسمون كانكم دبلومي من الفاكولتي نتاعنا افسيك تونس باش تسهل على روحك التاش دو ريشيرش. جوست اكتب كلمه جيستيون تلقاو اسم الفاكولتي. بي اني دوبتونسيون ديبلوم دونك وقتاش العام اللي خديت فيه الدبلوم نتاعك. الدومين دونك احنا فاكولتي نتاعنا دونك فيها الايكونومي والجيستيون والانفورماتيك دو جيستيون. دونك باش تحط جيستيون ايكونومي والا انفورماتيك. دونك انا باش نختار جيستيون. دونك جوست كالعاده تنجم تكتب في البار دو ريشيرش باش تسهل عليك شوا. بعد تحط لي سبيسياليتي بار اكزومبل في لي شوا نتاع لي سبيسياليتي. بالنسبه لي ليسونس ابليكي في الجيستيون الماركتينغ هي تكنيك دو فونت، المانجمنت هي مانجمنت جيستيون دي بيتيت موين انتربريز. دونك تلقاو الفينانس والكونتابيليتي. بي بالنسبه لي زيتيديون تاع ليسونس في الايكونومي دونك كيف تحطوا ايكونومي دونك تبدلوا في الدومين ايكونومي، وكيف تلقاو لي سبيسياليتي معناتها الموجودين في فاكنا تلقاهم الكلهم موجودين. بي دونك انا وازار باش نختار لنا تكنيك دو فونت. دونك وتحطوا نومبر دو غودوبلومون قداش عندكم من غودوبلومون في الباركور نتاع الليسونس، معناتها من ابارتير من وقتاش خديتوا الباك حطيك شي وقتاش خديت الدبلوم نتاعك. دونك لازمك تحط كان عندك عام معناتها بار اكزومبل ما مشيتش قريت فيه والا ما جبتش الانسكريبسيون راهو يتسمى رودوبلومون طونك ما عندكش اتيستاسيون دو روتري دانسكريبسيون. دونك العام هذاك يتسمى رودوبلومون، والعام اللي عملت فيه روتري دانسكريبسيون تسمى اني بلونش ما يتحطش في التابلو. جوست تحطوا في التابلو العوام اللي ناجحين فيهم والا اللي صار فيهم رودوبلومون.
دونك من بعد باش تعمروا الكورسوس ديتايي. دونك ماذا بيكم في تعمير الكورسوس ديتايي تحطوا بالترتيب معناتها من البروميير اني ليسونس وانتي طالع باش ما تصيرش فوت. وبالطبيعة لي زانفورماسيون باش يكونوا كيما الجينيرال معناتها في الدبلوم نتاعكم كيما في الديتاي، معناتها ما تحطش حاجة بالغلطة باش ما يصيرلكش بروبليم في السيت. دونك باش تعملوا لي زانفورماسيون سبيسيفيك ليكم انتوما. دونك انا جوست نحط لي زانفورماسيون او هازار ليكم انتوما جوست كوم اكسبليكاسيون. دونك باش تحط الدومين، دونك الدبلوم، النيفو، دونك الريزولتا que ce soit admis في السيسيون برينسيبال ou la session de contrôle ou la redoublant. donc admis. donc اذا كان حطيتو admis في السيسيون دو كنترول باش تحطوا الموين متاع البرينسيبال قداش ومتاع الكنترول قداش، بالطبيعة في الريليفي دو نوت تلقاهم تحطوا لي زانفورماسيون. دونك انا باش نحط او هازار وتحطوا نمبر دو كريدي بالطبيعة تلقاو في الريليفي دو نوت اللي هو ماكس 60. بي اون فوا ثبت لي زانفورماسيون الكل صحاح متاع العام الاولاني تنزل فاليدي. بي باش تلقاه ديجا العام الاولاني اللي عمرته تزيد لك كوم كولون في التابلو متاع الكورسوس. بي باش تعمر العام الثاني كيف تعمل اجوتي اني يونيفرسيتير تحط لي زانفورماسيون تاعك. دونك باش تكون جوست لاني اللي بعدها l'établissement donc le domaine spécialité ou diplôme niveau donc t'as au deuxième ou le résultat admis donc session principale تحطوا كيف الموين تثبتوا في الريلفي والنمبر دو كريدي كيف تلقاوه في الريلفي فاليدي. بي دونك ديجا هاكا لي دو زاني موجودين. طاو باش نتعداو لاخر عام اللي هو تروازيام اني دونك 2013-2014. في الكام تاعنا احنا اللي قلنا بالطبيعة راهم دي زانفورماسيون او هازار. نتوما باش تتبعوا لي زانفورماسيون تاعكم نتوما باش تحطوا لي زانفورماسيون تاعكم، خاطر فما دي زيتيديون ساعات يغلطوا. تبعوا لي زانفورماسيون اللي في الفيديو راهو ردوا بالكم حطوا لي زانفورماسيون تاعكم انتوما. انا جوست قاعد نفسر لكم. دونك سبيسياليتي diplôme licence appliquée niveau troisième. B بالنسبة في النيفو تاع التروازيام اني لي زيتيديون اللي عندهم ليسونس ابليكي في ليكونومي جيستيون فما اللي ما عندهمش نوت بي اف او. دونك يقول لك انا كي ما عنديش نوت بي اف او اش نعمل؟ بي جوست تحط موين السيمستر الاولاني كوم موين جينيرال. دونك تحط قداش عندك موين. نوت البي اف او السيفي تحط 10 بويسكو فاليدي خاطر ماهيش باش تتحسب في الميثود نتاع الكالكول نتاع السكور. دونك ديجا معناتها ثبتنا مع ريسبونسابل نتاع السيت جوست تحط 10 وتحط نمبر دو كريدي. حتى نمبر دو كريدي دونك هو مش محسوب في الميثود تاع الكالكول نتاع السكور. بي اون فوا ثبت لي زانفورماسيون صحاح تنزل فاليدي. بي دونك باش تلقاو منها بعد لي 3 اني يونيفرسيتير نتاعكم موجودين. بي دونك تنزل انغيستري. دونك وي بي تلقاو لي زانفورماسيون تاعكم كل مسجلين. اذا كان عملتوا غلطه باغ اكزومبل في لي كاز نتاع بكالوريا والا كورسوس جينيرال دونك يسوفي تصلحوها ومن بعد تعاودوا تسجل. واذا كان عملتوا غلطه لنا في الكورسوس جوست تنزل في الاكسيون لنا موديفي. دونك تعمل ميزاجور لي زانفورماسيون تصلح لي دوني سورتو لي زيتيديون اللي ما يعرفوش موين والا كريدي تصلح وتعمل فاليدي. ومن بعد بالطبيعه كي تكمل لي موديفيكاسيون تصلح كان عندك حاجه غلطت فيها تنزل انغيستري. بي اون فوا ثبت لي زانفورماسيون الكل عمرتهم حسب اوراقك تتعدى ليتاب اللي بعدها اللي باش تعمل ديبوزي دوموند دو بري انسكريبسيون. بي دونك تختار ليتابليسمون دونك افسيك تونس وتختار الماستر اللي قلنا بالطبيعه ما تنساوش الكومونيكي دانسكريبسيون
دونك حسب دونك لي ليسونس و ميتريز اكزيجي. دونك تبعوا التابلو. باهي دونك انا في الكام تاعي خديت اكزامبل دونك ماستر بروفيسيونيل دونك كوميونيكاسيون ديجيتال دونك لحالة جديدة. دونك ثبتوا من الشوا وشوا راهو السوفي حطيتوه راه ما تنجموش تبدلوه. دونك ثبت مليح قبل ما تحط الشوا وتفاليدي، ثبت مليح. دونك فوالا باش يخرج لك يقولك فيريفي لي زانفورماسيون نتاعك الكل. دونك هذايا ديجا الورقة هذيا دونك تنجمو تعملوا لها امبريسيون، جوست تكليكي من امبريمي. لازم دونك تسجل هذه الفيش متاع الكونديداتور متاعك. دونك تلقى فيها لي ديتاي الكل. باهي دونك اون فوا متأكد من لي زانفورماسيون الكل، كان ما عملتش غلطة، كان عملت غلطة تنزل موديفي، سينو دونك تو كونفيرم. دونك فوالا جوست يقولك كونفيرمي مرة أخرى. دونك جو كونفيرم. فوالا بعد لازمك تنزل على كونتينيو. باهي باش تتأكدوا اللي الكونديداتور تعديت تلقاوها لنا تحت مي دوموند، تلقاوها ديجا موجودة اون كور. اون كا او باش تعملوا موديفيكاسيون تنزل على اكسيون وتعمل موديفيكاسيون لي زانفورماسيون اللي انت تحب تصلحهم، وتنزل دونك انغيستري بعد ما تبدل. سينو اذا كان لي زيتيديون اللي يحبش يعمل دونك اون دوزيام دوموند، دونك جوست تعاود تكليك على ديبوزي دوموند دو بري انسكريبسيون، كيف تعاود تختار اسم الفاكولتي ومن بعد تختار بالطبيعة الماستر، ونأكد اللي اذا كان عملت مع تشوارك ما تنجمش تبدلو. دونك ثبت مليح قبل ما تفاليدي. دونك انغيستري وتسجل مرة اخرى كونفيرمي. دونك جو كونفيرم، تنزل مرة اخرى على كونتينيو. دونك فوالا تلقاو لنا مي دوموند دو بري انسكريبسيون فيها لي دو دوموند الماكس. بون فما دي زيتيديون غلطوا حطوا 3 دوموند، يلزم معناتها فو كونتاكتي لأن تنزل على كونتاكتي وتكلم ريسبونسابل دو سيت باش يفسخ لك الدوموند اللي انت عملتها بالغلط. سينو دونك كيما قلنا ماكسيموم عندك الحق في 2 دوموند. ودونك هي البروسيدور سهلة على الاخر، جوست نتوما تركزوا مليح تثبتوا في لي زانفورماسيون اللي حطيتوهم. كان عندكم رولفي نوت دونك ضايع يلزمكم تعاودوا تخرجوا من الادمينستراسيون دونك دوبليكاتات. دونك لازم تعمل تصريح على شرف في البلدية اللي انت ضيعت الدبلوم وتجيبوا الفاكولتي باش يعاودوا يخرجوا لك. دونك فوالا دونك كان عندكم كيستيون تنجموا تسألوا في الفيديو.